معكم الدراري، نتمنى تكونوا كاملين بخير، نتمنى تكونوا كاملين بصحة جيده. او كملنا الكاف، تفرجتوا معنا الكاف الدراري، وراها غادي نمشيو ان شاء الله لعين المو. راني شاد الطريق دابا لعين المو، فهمتوني؟ راني طالع واحد الطلعة خوتي فايته شو 20 كيلومتر غير ديال الطلعه، زعما هاد الحديدة اللهم بارك، 20 كيلومتر غير ديال الطلعة الدراري. المهم نخليكم مع ال trajet. جيت هاد البلاصة هادي باش نبين لكم بلي الطريق بلي راها واعره، باش تعرفوا بلي الطريق راها واعره. شفتوا هذيك الهوده من هيه، هذيك الطريق من هيها، يا راه من تما كتجي، من تما كتجي كتبقى طالع طالع طالع، وخصك عاد تطلع حتى لهي الفوق، حتى لهي الفوق خصك توصل يمكن حتى لراس الجبل. انا jamais جيت لها، اول مرة غادي نجي لها بالموبيله، فهمتوني؟ يمكن خصك توصل حتى لراس الجبل. وليدي اشوف من راك جاي، شوف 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 ال trajet كي داير. صافي رانا نلعبوا ولا ما راناش نلعبوا، فهمتني؟ ال Spring ما تلعبش. وكنت جاي وقريت في ال plaque بلي هاد البلاصة ديال عين المو تابعه لولاد القاضي، فهمتوني؟ غادي نفوتوا على ولاد القاضي ونفوتوا على تينيسان باش غادي نلقاو ان شاء الله عين المو. تينيسان كما معروفة هي اللي كيحفظوا فيها القران هنا في الجهة الشرقية، تما فين كيخرجوا حملات كتاب الله من تينيسان. كاينه واحد المدرسة قرانية تما مشهورة في الجهة الشرقية، كتخرج الناس كيخرجوا حافظات القران من تما. ودوكا رانا شادين لها الطريق، بقاش في الطريق لقيت بلي كاتبين هاد البلاصة تابعه لولاد القاضي والجهة تينيسان وعين المو، ورانا شادين الطريق ومازال ما وصلناش، ورانا عاد في الطلعة، عاد رانا في الطلعة. يلاه نهجت هنا شوية الطلعة، قلت نجي نصور هذا المقطع هذا في هذه الجهة. ولكن الاجواء ما نهضر لكمش على الاجواء بلا ما نكثروا على الهضرة على الاجواء. الاجواء راه شوف عالمية، وما عندنا ما عندي ما نتسال، زعما شوف الطبيعة ديالنا، الطبيعة ديالنا زعما تبارك الله راه الحمد لله وصافي. الطبيعة ربيعة موجودة. باقي لنا شي 2 كيلومتر باش نوصلوا ان شاء الله لعين المو، فهمتوني؟ ولكن جيت لهذا المنظر هذا، شوف المنظر كي داير، شوف ريدو نقرب شوية، ريدو نقرب بكم شوية، ريدو نقرب بكم شوية. شوفوا كي داير هاد البلاصة، شفتوا البلاصة كي دايرة ولا تبارك الله العالمية. شفتوا ولا راك فوق، راك الفوق، الفوق، فوق، راك في راس الجبل، والفوق تحت راك تشوف الجبل، ولا راك تشوف الاراضي المنبسطه اللي فين كاين الزراعة وكذا والعالمية. يا سلام، نجيبكم غير المناطق الواعرين. شوف ما كتجمجموا ليه، ما كتبارطاجيو، ما كديروا والو اصاحبي. دائما كنسى ودائما كنسى، وبلا ما ننسى الحب ديالي اللي جابتني هنايا، فهمتوني؟ وراه ضرب معايا تماره وضرب معايا الطرقان، وشو الدق والعمل، الصح والعمل، الحمد لله. تحياتي. واخيرا وصلت، فهمتوني؟ هاد عين المو هادي دايرة بحال الغابة، دايرة بحال سيدي معافى، فهمتوني؟ راني مليح دوكا في الغابة ديالها، ولكن واحد العالمي راني نقول لكم شفتوا ولا غير نتاع اللي يدير هاك، نتاع اللي يدير هاكا صراحة. تما راه ضربتها ب la moto صراحة، شحال وانا نتمشى صاحبي دوك الفيراجات، والله الا شوف سكتي 35 كيلومتر فيراجات، والله الا بحال اللي سكت 70 كيلومتر، بحال اللي مشيت للناظور، والله الا بحال اللي مشيت للناظور باش طلعت حتى لديك القمه راها عالمية، والله الا عالمية. ولكن باش تشوف هذا المنظر هذا وتجي تفوج هنايا صراحة ترتاح، والله الا ترتاح. غلطت غير ملي ما فتش شي حانوت نجيب شي حاجة ولا شي لقطات، انا بعدا غير نبردو بعدا، والله الا غير نبردو ولا نضربو ميها ولا شي حاجة، ما جبت معايا والو. دوكا خصني منا كي نخرج منا ان شاء الله خصني نخرج على طريق حفير باش في الساعة نلقى شي حانوت تشرب ميها شي حاجة بحال هكا. ولكن احسن بلاصة اللي تقدر تجيب لها العائلة وتريح. تافوغالت مشيت لها فيها الصداع، زقزل مشيت لها فيها الصداع، الكاف مشيت لها فيها الصداع. هنا ما كاش الصداع، وانا الحب ديالي وحبي واحبابي الصهير، فين ما كان الصهير وال calme والريح راسي ونت concentra كيعجبني الحال. جيت هنا لقيت غير راسي وهاد التفويجه والبرد ومبرده الدعوه، راني نقول لكم راه واحد العالمية راه ما يحس بها غير اللي يجلس هنا. زعما ما ت partage شي ما ي partage، اللي يجلس هنا هو اللي يحس بها. روح لهاد الجهة راه واعرة اخوتي، والله الا واعر. ونسيت واحد الحاجة، تخيل الهبال اللي كان عندي انا وهشام في ايامات يوتيوب الاولى 2019 و2018، كنا ناويين نجيو هنا بالبيكالات، وهذا ماشي هبال هذا. كي شدوك الفيراجات قلت الحمد لله ما درناش activé وزدنا، بقاش حنا كاع البلايص مشينا لهم بالبيكالات اياماتنا. ولكن دركا مني شفت هاد الفيراجات ايشا راه كنا هبال صاحبي، الله ينعل الشيطان، راه كنا هبال. كتشوف هاد المقطع راه كنا هبال، دوك الفيراجات راه ما يطلعهمش athlète وما يطلعهمش اصاحبي، athlète نتاع ال cyclisme وما يطلعهمش اصاحبي، راه راسك يحبس. ظن الناس راه شت الطريق غير اليهود الغثيان وحاشاكم الرضان. عمر ما ديتكم معايا لعين المو، مشيتو تشوفوا معايا عين المو، ديك الغابة ديال عين المو اللي عجبتنا كاملين. حتى انا عجبتني حقاش اول مرة كنت هذيك، اول مرة مشيت لها، واول مرة زي اول زيارة ليا تما. بغيت ندور على الماء ولكن مشيت شفت التصاور ما لقيت لا ما لا والو، الناس كيمشيو لها غير في الثلج ملي كتكون فيها الثلج، داكشي علاش ما كاينش الماء تما. دوكا راني شاد الطريق غادي نهود ان شاء الله للاحفير، فهمتوني. في الطريق لقيت تينيسان، فهمتوني. تينيسان تمشي لها من الفوق، تمشي لها مع الطريق اللي الفوق هنايا، هنا تمشي لتينيسان، ما غاديش نمشي لها هنايا، وتمشي مع هاد الطريق هادي. راه كتشوف الطريق كي دايرة، هادي الطريق تاع ال GS غادي نفوت فيها انا بال sprint. هادي كتدي الاحفير، تفوت على واحد الضريح سميتو بن عزه، ومرها غادي توصل لاحفير، باقي واحد 18 كيلومتر ان شاء الله على احفير. والى هنا غادي نوصلوا للنهاية ديال الرحلة ديالنا في عين المو، ان شاء الله غادي ننطلقوا لشي رحله اخرى ان شاء الله من احفير. المهم الى هنا انتهت الرحلة ديالنا في عين المو. الى وصلتوا معنا حتى دقيقة ما تنساوش تحركوا داكشي j'aime commentaire و abonner، ودخل عندنا ال description قرا داكشي تما تمعين مع راسك، دخل عندنا المهم الانستغرام لقطات، حركوا داكشي بيناتكم وبارطاجيو الدراري هادشي باش فهمتوني، باش نتحركوا، باش نزيدوا نديروا لكم الجديد ويكون داكشي ديما الجديد. وتحياتي لكم وشكرا بزاف والسلام عليكم.